ده جهاز برضه اللي كان بيشتغل اسطوانات. ده بقى على ايام ام كلثوم والاغاني القديمه، كان بيحط الاسطوانه وبيحط الابره دي كده وكان بيشتغل بيلف. تمام. ده شغال 100 100 بقى. ده حاجه، ده جراموفون. ده جراموفون. تمام. بس حاجه قديمه جدا. الله. برحب بيك يا حسن، وبحاله ممتازه يعني. منور الدنيا حبيبي عرفني ده انت اللي بنفسك كده. منور. انا حسن، يعني جو الحاجات دي بلمها من زمان. كنت بحب المها هوايه قبل ما تتقلب للعمل بتاع الشغل بتاعي. تمام، يعني انت كنت اصلا بتحب الحاجات دي وتحف كنت والانتيكات. احب اجمعها في البيت عندي وكده. تمام. قلنا الجراموفون اول حاجه، وعندك حاجه هنا برضو قديمه. ده من كام سنه يعني، عمره ده قد بقى ايه؟ من الستينات، سبعينيات تمام. و65. التحفه الفنيه اللي تحت دي انا شفتها كتير في التلفزيون، يمكن انا حقيقي اول مره اشوف حاجه على ارض الواقع، لكن ما شاء الله يا جماعه حتى الخشب بتاعه مميز. ده حاجه قديمه، ده الرز واللونر بتاع زمان. يعني من اول الرضاوي اللي طلعت في مصر، من اول الراديوهات اللي طلعت. ده رضوي، اسمه رضوي لونر. تمام. اسمه ايه؟ رضوي لونر. لونر. تمام. ده حاجه قديمه برضو. بكام بقى؟ ده عامل 1000 ونص. يبقى ده 1000 ونص. ده ب 1200. وده 1200. جراموفون ب 1200، والراديو اللي في النص ب 1000 ونص. وهنا برضو ده رضوي برضو حاجه قديمه. تمام. وبيشتغل بيانو، الزراير دي بتشتغل بيانو، ودي الصوت اللي بيعلي وبيوطي بالفيشه بتاعته برضو. تمام. ما شاء الله، الله اكبر.